Salam alaikum, chers étudiants, à notre première leçon, la leçon qui considère les élèves de première année collégiale physique et chimie. بالنسبة للدرس محطوط بالعربية في لاشين هذا ولا هذه لا فيرسيون فرونسيز بالنسبة لي بيوف ولا لي فرونسي كيقرا فرونسي. بزاف ديال التلاميذ طلبوا لي لي كور فرونسي، كنت كنحط لي كور بالعربيه، طلبوا لي كور فرونسي. الوغ هنا غادي نبدا ان شاء الله لي كور فيرسيون فرونسيز باش كلشي يستافد، سواء كنتي عربيه سواء كنتي بيوف. جيد، غنبداو بالدرس الاول ديالنا اللي هو لو كي نو زونتور. لو كي نو زونتور، واحد الخطا، qui nous entoure. Bien. Première partie, on doit faire la l'eau dans la nature. L'eau dans la nature présente dans la terre ou là dans la nature de la terre, l'eau présente 73% dans la nature, qui égale 360 millions 360 millions kilomètres carrés. Kilomètres carrés. Parmi هاد 73% عندنا 99% de l'eau، يعني لو كيشكل ليا في لا ناتور 73%. من هاد 73% 99% منها ديال لو خاصه بلو دي زوسيون اي دي مير. 99% من هاد 73% كتشكل ليا مياه. غندوزو الحالات الفيزيائيه ديال الماء، لي 3 زيتا فيزيك دولو. لي 3 زيتا فيزيك دولو كنعرف باللي انا بصفه عامه قريتوها يمكن في البريمير باللي لي 3 زيتا فيزيك ديال لا ماتيير بصفه عامه كاين 3 زيتا، ولا لي زيتا فيزيك دو لا ماتيير بصفه عامه كاينين اون جينيرال كاينين 3 زيتا: ايتا سوليد، ايتا ليكيد و ايتا غاز. تري بيان، حنا غنعرفوا لي 3 زيتا فيزيك دو لو بهاد ليطا فيزيك اللي قلنا دابا: سوليد في ليكيد اي غاز. الوغ غناخد لو غلاسون، هذا لو غلاسون. فوالا، هنا ناخد récipient vide. Ici aussi, je prends un récipient vide. وغنبدا بشويه بشويه، étape par étape. سي بيان. هنا عندي لو في ليطا فيزيك ديالو solide. سي بيان. Par utilisation d'un certain facteur, on a un changement d'état de l'état solide à l'état physique. ما بغيتش ندخل في لي شونجمون ديطا دابا، غادي نعطيهم سطحيين، من بعد فواحد لو كور غادي نتعمقوا فيهم ان شاء الله. اذا عندي ان شونجمون ديطا باغ واحد فاكتور. شنو هي هاد الفاكتور؟ هو لا طومبيراتور. طومبيراتور يعني غنجيب واحد ان بيك دو بنسان، بيك دو بنسان. غنسخن هاد le récipient qui contient de l'eau glaçante. Après certains moments de réchauffement غيولي عندي هاد الكلاصون، هاد لو glaçon غيولي عندي sous forme de liquide. إذن عندي un changement d'état de l'état solide ديال l'eau à l'état liquide ديال l'eau. هاد لو changement d'état on l'appelait fusion. Très bien, on l'appelait fusion. من بعد غنعرفو هادشي. الوغ
هنا في ليطاب 2 بقيت كنسخن، ما طفيتش على هاد الماء هذا، ما طفيتش عليه، واخا داب ورجع ليا ليكيد وكذا، ما طفيتش عليه. بقيت كنستعمل عاوتاني الحراره. اذا هنا عاوتاني باقي كنستعمل الحراره، لا طومبيراتور، يعني باقي كنستعمل هاد لا فاكتور، هاد لو فاكتور هذا ولا هاد لو كريتير. باقي عندي هنا الماء جيد، ولكن كنلاحظ بلي الماء نقص. علاش نقص؟ لان واحد شويه منه، يعني ملي وصلت ليا 100 دوغري سيليسيوس تحول ليا ولا عندي ان شونجمون ديطا فيزيك دو ليطا ليكيد ا ليطا غازو. كنلاحظ لا فورماسيون ولا جوبسيرف لا فورماسيون دو لا فابور دو لو. اذا هنا عندي لا فابور دو لو. فابور دو جيد. عطاتني لا تخوازيام ايطا فيزيك ديالو اللي هي ليطا غازو. الوغ هنا عندي ان شونجمون دي ليطا ديال ان شونجمون دو ليطا فيزيك ليكيد ديالو على ليطا فيزيك غازو اللي كنسميها لا فابوريزاسيون لا ايفابوراسيون. من بعد غنشوفوا هادشي عاوتاني تنوصلوا للدرس ديال لي شونجمون ديطا فيزيك، ديك الساعه غادي تشوفوه. جيد. اذا فابور غير عقلوا عليهم باش مني نوصلوا للدرس تكونوا اجور، تكونوا على بال. ليكيد يعني لو شونجمون دو ليطا ليكيد على ليطا غازو كنسميه ان شونجمون دو فابوريزاسيون ولا لا فابوريزاسيون. جيد مزيان. اذا هنا واحد لا فاكتور اللي هي لا طومبيراتور، لاحظت باللي راه عندي واحد شونجمون ديطا فيزيك ديال لو parmi les 3 états physiques ديالو اللي انا كندرسهم هنا كل جو لوتيد ici. très bien. من ليطا سوليد يعني ملي كان كلاصون، من ليطا سوليد حتى ليطا ليكيد، ومن ليطا ليكيد حتى ليطا غازو. اذا هنا كنستنتج باللي راه لو عنده 3 زيطا فيزيك. très bien. هاد l'expérience qu'on j'utilise ici on la voit dans la nature. Chaque année, on voit cette expérience dans la nature. كتسمى ولا كون لابلي لو سيكل دو لو. شنو هو هاد لو سيكل دو لو؟ جيد. هاد ليكسبيريونس انا اللي درتها هنايا اكسبيريونس دون لابوراتوار. جي في سيت اكسبيريونس دون لابوراتوار دون لا ناتور. كتكون طبيعي، يعني كتكون على مدار العام، جيد. الوغ هنا غندخل واحد لابارتي ولا بارتي اخرى مهمه في الدرس اللي هي لو سيكل دو لو. شنو هو هاد لو سيكل دو لو؟ لو سيكل دو لو كيدير ليا واحد الدوره دون لاني، يعني في العام كيدير ليا واحد الدوره كيبقى يبدل ليا ليطا فيزيك ديالو من ليطا سوليد ليطا ليكيد ليطا غاز، وكيبقى كتبقى تعاود داكشي علاش كنسميها السيكل، دوره كتبقى تعاود ليا. يعني هادشي هذا اللي حنا درناه هنا غنشوفوه في لو سيكل دو لو. جيد. اذا في الاول كيكون عندي مثلا نياج، هاد نياج دون لي فيغ كتعطيني دي نيج اللي هما هادو، وكتعطيني اون ميم طون لا بلوي. تري بيان. لي نيج يعني les neiges sont l'état physique de l'eau. Avec la température, on a un changement d'état physique de l'état solide à l'état liquide, سميناه باش fusion. Alors, en l'utilisation de la fusion, ou là dans la fusion ici, كيولي عندي liquide. جيد. liquide هاد l'eau اللي كيتحول ليا من l'état solide l'état liquide واحد شويه ديالو كيمشي لتحت ديال الارض، كيتسمى مياه جوفيه ولا كيتسمى او سوتيران. جيد. من بعد كيتحول ليا يعني لوطو اخر اللي كيتحول ليا الليكيد كيمشي ليا فين؟ كيمشي ليا في لي ريفيير. سي بيان. الوغ هاد لابلوي حتى هي كطيح ليا في لي ريفيير. مزيان. هاد لي ريفيير هذا فين كيمشي ليا في لي مير.
لي زو ديال لي مير، نمشي لي في لي مير. بحال هنا عندي لي مير، هنايا عندي ان ريفيير اكسيتيرا. هنا لي سوتيران، حتى هنا عندي لي سوتيران اكسيتيرا، وهنا عندي لي مير. مزيان. من بعد في الصيف ولا دون ليتي تكون الشمس بزاف، اش كيطرى ليا الماء ديال البحر كيبقى يسخن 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 حتى كيتحول ليا من ليطا ليكيد ديالو اليطا غاز، كيتحول ليا لدي فابور دو اللي شفنا هنايا. الوغ هنا دزنا من لي شونجمون ديطا فيزيك اللي شفناهم هنايا، دزنا من سوليد ليكيد، احنا دابا في غاز. جيد. هاد لي فابور دو اوغمونط، يعني اوغمونط جوسكا اش، حتى كيوصلوا ليا لواحد النيفو اللي كتكون فيه درجه الحراره منخفضه، اللي كتكون فيه درجه الحراره منخفضه ناقصه. اش كدير ليا لهاد لي فابور دو، كتشونجي ليهم ليطا فيزيك ديالهم دو ليطا غازو ا ليطا ليكيد. كيفاش؟ اجي نشرحها هنايا مزيان. دابا هنا عندنا فابور دو لو، انا هاد الفابور دو لو بغيت نحولو ليكيد، ما بغيتوش انا فابور، ما بغيتوش غازو، بغيتو ليكيد. متفقين؟ بغيتو يرجع ليا بحال هكا. كيفاش غادي ندير؟ نجي وغنلقي ليه واحد الطبسيل بارد اولا شي حاجه بارده. منين نلقي ليه شي حاجه بارده غنشوف لا فورماسيون دي بتيت غوتليت دولو ايسي. هاد لي غوتليت دولو منين جاوني؟ رجعوني من هاد لا فابور ديالو. لا فابور ديالو مني كتلامس ليا مع سطح بارد كتحول ليا ليكيد، يعني كتحول ليا لي غوتليت دولو. نفس الشيء هنا، هاد لا فابور هادي كامله مني كتوصل ليا لواحد لا زون اللي فيها طومبيراتور باس ترانسفورم لواحد نياج اللي كتكون محمله بورتي بليزيور لو ليكيد اللي هي هادي اللي شفنا هنا. متفقين؟ هادي في الاصل راه هي لا فابور دولو. مني وصلت ليا لواحد لا زون اللي فيها واحد طومبيراتور باس تحولت ليا لواحد نياج تري ريش دولو. بيان. من بعد هاد النياج هادي كدوز كتعطيني عاوتاني نيج. لي نيج ديسو، لي نيج ديسو ان طون كيدوز ليا في لو في السوتيران، يعني كيكون عباره على ديزو سوتيران، و لوطر كيدوز ليا في لي ريفيير زائد اولا بلوس كو لا بلوي اوسي سو كول دون لي ريفيير. La rivière coule dans les mers. Les mers, la mer sous l'action de le soleil, كتعطينا le liquide ديالها se change à l'état gazeux. L'état gazeux augmente jusqu'à واحد la zone qui a une température basse, qui se transforme à des nuages, porte ou la riche d'eau, ولا des gouttelettes de l'eau اللي غادي تعطيني عاوتاني دي نيج بلوي كذا واش بقى غادا. اذا هذه هي لو سيكل دو لو اللي كتبقى تعاود ليه. جيد. هنا عندي فيزيون، من فيزيون عندي لا فابوريزاسيون، لا فابوريزاسيون عندي كوندونساسيون. اذا هنا ملي درت هاد الطبسيل بارد وحول لي لا فابور دو لو لي ا دي غوتليت دو لو، هاد لو شونجمون ديتا فيزيك دو شونجمون غاز دو شونجمون دو ليطا غازو ا ليطا ليكيد كيتسمى ليا لا كوندونساسيون ولا ليكيفاكسيون. بحال لا كوندونساسيون ولا ليكيفاكسيون بحال. جيد. هذا هو اللي كيتسمى ليا بلو لو سيكل دو لو. تري بيان. دابا غندوزو لديرنيير بارتي اللي غدوي لينا على الاوتيليزاسيون quotidienne de l'eau. كاين بلوزيير utilisation، كنجبد منهم 3 qui sont importants. كاين utilisation domestique، استعمالات المنزلية. كاين utilisation dans le domaine agricole comme quoi, comme l'arrosage
l'arrosage par une technique de goutte à goutte, etc. Et l'utilisation dans nos domaines industriels, comme quoi? Comme la production industrielle, industrielle, أي production بحال les papiers مثلا الأوراق. le refroidissement des machines industrielles عندنا عاوتاني la production de courant électrique, etc. Ce sont des exemples de كل utilisation. قلنا في l'utilisation quotidienne ديالو عندنا utilisation domestique، يعني الاستعمالات المنزلية بحال الغسل، بحال التنظيف، الأكل إلى آخره، بحال مثلا سولافي، le ménage, pour préparer des repas, etc. On a besoin de l'eau. L'eau fait l'utilisation domestique. C'est très bien. Dans l'utilisation dans le domaine agricole, خدينا مثال ديال الارروزاج السقي، وخدينا مثال ديال الارروزاج السقي بحال غوتا غوت، ملي كتستعملوا غوتا غوت اولا ملي كتسقي هذه النباتات الى اخره، ولا كتسقي المزروعات الفلاحيه الى اخره. Et on a aussi dans l'utilisation de l'eau dans le domaine industriel comme la production industrielle، انتاج صناعي في اي حاجه. خدينا مثال ديال الورق، انتاج الورق كنحتاجوا الماء. لو refroidissement دي ماشين اندستريال، يعني تبريد الالات الصناعيه كنحتاجوا الماء. لا برودكسيون دو كورون الكتريك، لا برودكسيون انتاج تيار كهربائي كنحتاجوا كذلك الماء عن طريق السدود الى اخره باش كيدوز التيار الكهربائي. الى هنا كينتهي الدرس. كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم ويكون بسيط ويكون سلس ويكون الشرح كذلك سلس. كانت دي ديفيكولتي، شي حاجه اللي ما مفهوماش، شي دي بروبليماتيك، شي سيتوياسيون بروبليماتيك، شي حاجه اللي ما مفهوماش، خليوها لي في التعاليق، نقدر ندير عليها فيديو اولا ريزوليوها انديفيديوالمون مع الشخص اللي كيواجه داك البروبليم حتى يوصل ولا حتى يوصل للريزوليسيون توتال، يعني ما يبقاش عنده مشكل في ديك الديفيكولتي. الى ذلك الحين ولا الى فيديو جديد، استودعكم الله والى اللقاء.